والحقيقة الأهلي بقى غنوة، بقى غنوة جميلة حلوة بيغنيها كل الأشقاء العرب. في مدرجات ملعب المباراة امبارح أحد الأشقاء القطريين تفاعل مع غنوة الأهلي وغنى للأهلي. ولا في غيره يفرحني دايما معاه الاهلي يا دولي. اهلي هو عالمي. ده الاهلي، هو ده الاهلي. الفرحه حلوه وبتخرج الناس وتظهر المشاعر الصديقه البسيطه بتلقائيه. ما اجمل الفوز، واجمل الفوز بالطريقه دي اللي لا في شماته ولا تلقيح ولا تحفيل ولا اي حاجه. الظواهر السلبيه كلها تختفي عندما يفوز الاهلي.